أولا احنا بجرية بير عيسى، البارح حاولت الجماعات المرتزقة أنه تتقدم علينا وتاخذ الاستراد الدولي، والحمد لله بفضل مقاومة الرفاق وحق الدفاع عن المشروع احنا تقدمنا عليهم وحرقنا لهم هاي سياراتهم وأرض جثثهم المحترقة، وبيليهم هنا بواريد محترقة، وبيليهم صندوق ذخيرة. طبعا كانت هنا أعلامهم ومراكزهم، طبعا احنا شلنا الإعلام وبي لسه عليهم أعلام قدام الحسين تقدم عليهم، وهذه آثارهم كانوا هنا. طبعا هاي القرية كلياتها كانت مليانة مرتزقة، والحمد لله بفضل الرفاق وفضل همتهم العالية، والحمد لله لأنه احنا قاعد ندافع عن أرضنا، ما قاعد نحتل، والقاع تعرف أهلها وتعرف جذورها، تعرف حتى أهلها، والحمد لله حتى القاع ساعدتنا على التقدم. هذول رفاقنا منتشرين هيك على طول الجرية. كان الهمة رفيق. أبان هذا العلم التركي كان المرتزقة حاطينه وين؟ احنا راح نشيله لأن المنطقة هاي صارت لنا تحت سيطرتنا.